عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أول كور عندنا في الشيمي على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لا باز ديال الشيمي والحاجة الضرورية خاصنا نعرفوها قبل ما ندخلو اكزاكتومون للكور. أول حاجة نشوفوا لا كونتيتي دو موفمون، لا كونتيتي دو موفمون أو بصفة أخرى لا نومبر دو مول. قبل ما ندخلو لا كونتيتي دو موفمون نشوفوا سي كوا سا ان مول. ان مول correspond à un ensemble de 6.023 في 10 أس 23 بارتيكول. هذا العدد هذا ما كيتعطاش في لي دوني في ليكزام او في التمارين، هذا خاصك تحفظه لانه بحال الوحدات. الوغ 6.023 في 10 أس 23 هذا ما غرام ما والو، هذا عدد. هذا يقدر يكون عدد، اما عدد الجزيئات او عدد الايونات او عدد الذرات. اكزومبل باش نفهموا اكزاكتومون ان مول. الا جينا نشوفوا ان مول، ان مول شوفوا شي سيلو كيكتب هنا ان مول اكزاكتومون ان مول ديال كربون. نقولوا حنا واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6.323 في 10 أس 23 اتوم. اكس صافي. يعني ان واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6.023 في 10 أس 23 اتوم ذره. صافي. اما نديرو شي وحده فيها الايون بحال السلفات، ان مول نتاع ندير هكا سلفات موان 4. واحد مول ديال هاد السلفات هذا اش كيعطينا 6.023 في 10 أس 23 ماشي اتوم، بينما كيعطينا ايون. يعني الايونات، يعني هاد العدد كيبقى كونستانت، اما يقدر يكون اتوم ايون ولا جزيئات موليكول. نشوفوا شي اكزومبل ديال الموليكول اكزاكتومون بحال ميثان. واحد مول ديال الميثان باش كنرمزوا له سي اش 4. واحد مول ديال سي اش 4 كيعطينا 6.23 في 10 أس 23. هنايا 4 يعني انها موليكول. صافي. الوغ بالنسبه لهاد البارتي سي سامبل، واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6 هذاك اتوم. يعني قلنا ان مول كوريسبوند ان واحد الانسومبل ديال 6.023 في 10 أس 23. يقدر يكون اتوم ولا ايون ولا موليكول، ثلاثه د الحاجات. صافي. الوغ دابا نشوفوا نكملوا البارتي الثانيه ديالنا. الوغ بالنسبه للكتله، حتى الكتله كتختلف. قدر اكزاكتومون ندير شي اكزومبل. الوغ نقولوا 12 غرام. كلشي هذه معروفه. 12 غرام ديال الكربون، 12 غرام ديال كربون فاش كنرمزو كربون سي كيكون عنده 12 و 6. 12 6 يعني 12 غرام ديال الكربون شحال كيعطينا 6.023 في 10 أس 3 اتوم. صافي. اتوم. الوغ ماشي 12 غرام ديال اي عنصر صافي راه كيعطينا، لا، الكتله كتختلف. كل عنصر وعنده الكتله ديالو اكزاكتومون بحال الكويفر. كويفر باش كنرمزو كويفر سي في كويفر كيكون 63 و 29. الوغ بالنسبه للكويفر شحال عنده الكتله هنايا كتكون عنده 63.5 غرام كيعطينا ان مول. صافي. 23 في 10 أس 32 إيكال ان مول. يعني ان الكتله كتختلف. اشنو نخصو هاد البارتي مزيان لان هاد البارتي هي اللي مهمه. الوغ ان مول كوريسبوند ان انسومبل ديال 6.023 في 10 أس 23. قلنا انه يقدر يكون هذا عدد ديال الايونات والجزيئات والذرات، الاتوم ايون موليكول. صافي. بالنسبه للكتله قلنا انها كتختلف كما شفنا في هذا الاكزومبل. الوغ دابا نشوفوا بعض الغولاسيون اللي نحتاجوهم بزاف، اللي خاصك تحفظهم عن ظهر قلب. الوغ نشوفوا لا نومبر دو مول اي العلاقه ما بين لو كونتيتي دو موفمون اي لا نومبر دو افوغادرو. شكون هو النومبر دو افوغادرو؟ ان ا كنرمزوا له بان ا، كيتسمى النومبر دو افوغادرو. القيمه ديالو هو 6.023 في 10 أس 23. يعني ان مول كما كنشوفوا هنايا هذا هو النومبر دو افوغادرو. يعني ان النومبر دو افوغادرو كما كنشوفوا هنايا ان ان وهي النومبر دونتيتي اللي كيكون عندنا في المعطيات. كيعطيك النومبر دونتيتي ايكال ا
كذا كذا ايكال ان وهي كما كنشوفوا لا كونتيتي دو موفمون فوا لا نومبر دو افوكادرو. يعني ان اللي حنا بغيناها بيت القصيد في هذا الكره هذا لو كونتيتي دو موفمون ايكال ان وهي لو نومبر دونتيتي مقسومه على ان لا نومبر دو افوكادرو. يعني فوقاش نخدموا هذه العلاقه هذه الا كان عندنا لا نومبر دونتيتي. الوغ دابا نشوفوا الخاصيه الثانيه اش العلاقه ما بين لا نومبر دو مور الا ماس مولار. الوغ كما كنعرفوا هاد الغولاسيون دي مشهوره بالنسبه للسوليد. كما كنشوفوا ان وهي لا نومبر دو مور يعني كونتيتي دو مور ماتيير كتساوي لنا ام على ام كبيره. ام كما عرفناها لا ماس و ام كبيره لا ماس مولار. الوحده ديال هذا مول هذا ما الكتله ديال داك العنصر اللي بغينا نحسبوا له لو كونتيتي دو موفمون ديالو هي الغرام و لا ماس مولار هي غرام فوا مول موان زان. الوغ نعطيو اكزومبل بالنسبه للماس مولر باش نفهموا مزيان لا ماس مولر اللي كيوقع فيه بعض الاخطاء. الوغ الا جي نشوفوا لا ماس مولر ديال الكربون. ماس مولر ديال الكربون عندنا في داك الطابلو ديال الشيمي كان كيعطينا 12 غرام 12 غرام بار مول. يعني بار مول ولا فوا مول موان زان بحال طلعناها الفوق صافي. الوغ لا ماس مولر بالنسبه للكربون كيعطينا 12 غرام بار مول صافي. الوغ نشوفوا واحد العنصر اخر وهو 12 نقولوا اكزاكتومون ماس مولر ديال الهيدروجين. نديرو هيدروجين 2 هنايا صافي. الا كانت عندنا 2 هنايا كنعرفوا ان ان هيدروجين كيعطينا واحد يعني 1 غرام بار مول صافي. يعني هنا عندنا جوج كنطلعوا هاد جوج فوا ماس مولر ديال واحد هيدروجين هو واحد. شحال كيساوي لنا جوج مولر صافي اكزاكتومون. وإلا كان عندنا ايون بحال اكزومبل داك السلفات اللي درنا ام تاع السلفات هنايا كيوقع فيها الغلط على قط. حنا هاد الايون هذا ما محتاجينوش صافي. بقى لنا غير هاد الربعه يعني ان كيساوي لنا المول ديال هاد اس اللي عندنا زائد المول ديال اش ديال او فوا 4 فوا هاد الربعه هذيك فوا 4 يعني انه كيساوي 32 فوا 32 بلس هنايا بلس ام او هو 16 و فوا 4 يعني اكزاكتومون 96 مول موان زان في الغرام صافي. الوغ هنا الا كان عندنا لتحت عدد كنضربوه من الفوق كما كنشوف كنضربوه. الا كان عندنا الفوق بحال ايون ما كنعملوه ما كيكون عندنا حتى حاجه بالنسبه لا ماس مولر. نشوفوا اكزومبل اخر. شوف شي اكزومبل اخر كما كان بحال قلتي ماس عندنا هو عاطيك بحال هكا لا ماس في المعطيات بي دو ار ديال كتساوي 80 غرام. 80 غرام بار مول صافي. هادي عطاك في المعطيات وحيت جيت التمارين انت ما لقيتيش هادي لقيتي بي ار 2 هنايا صافي. بغيت تحسبها لا ماس مولر ديالها سي سامبل. هاد 2 هادي كتجي هنا 2 فوا 80 غرام بار مول صافي. بالنسبه للهيدروجين بحال بالنسبه للماس اكزومبل بحال هكا بلس 3 نديرو شي انيون بلس 3 هذا راه كيساوي لا ماس نيت ديال ا ال ديالنا صافي. هاك بلس 3 كتعني انها ايون. بالنسبه لهاد البارتي ساليناها. نشوفوا البارتي الثانيه بالنسبه لهاد الكور هذا. بالنسبه لهاد البارتي الثانيه كما كنشوفوا غنشوفوا لا ريلاسيون ما بين لا كونتيتي دو موفمون اي لا فوليوم. هاد البارتي هادي كنحتاجوها بالنسبه للكونتيتي دو موفمون دون لا كيت ما كيكونش عندنا واحد الكتله فهمتي كتكون عندنا واحد لا فوليوم واحد بي لا ماس دو فولوميك. الوغ كما كنشوفوا لا ماس دو فولوميك كنرمزوا لها بغو ايكال ام وهي الكتله كلشي عارفه مقسوم على في وهي الفوليوم. الوغ كما كنشوفوا هنا بي وهي لا ماس فوليميك الوحده ديالها هي غرام بار لتر. وهنا ام وهي لا ماس الوحده ديالها غرام وفوليوم وهي الوحده ديالها اللتر. كما كتشوفوا عندنا العلاقه السابقه ديال السوليد وهي ان ايكال ام على ام كبيره. ام ما كتكونش عندنا لورلاسيون قلنا ان هنايا نقدروا نجبدوا ام. شحال كتساوي لنا ام كتساوي لنا غو في في
الا جينا عوضنا ان هنايا شحال تعطينا؟ غتعطينا غو في على ام كبيره صافي. الوغ هذه هي الغولاسيون اللي بغينا، وهي ان ايكال غو فوا في على ام. الوحده ديال ان وهي مول، الوحده ديال غو وهي ماس فوليميك وهي الغرام بار لتر، الوحده ديال الفوليوم وهي لتر كلشي عارفها، الوحده ديال الماس اللي كلشي عارفها وهي غرام بار مول. الوغ بالنسبه لهاد البارتي 4 لا نومبر دو مول اي لا فوليوم مولر، يعني ندخلو البارتي ديال الغاز، دراسه ديال الغاز. الوغ بالنسبه سي كوا سا فوليوم مولر، فوليوم مولر كما كنعرفوا هو واحد الحجم ديال واحد مول. اكزومبل باش تفهموا مزيان، الوغ نحطوا واحد القنينه هنايا، الوغ هذه هي قنينه، الوغ هاد القنينه هادي حطينا فيها واحد مول. شكون هي واحد مول؟ واحد مول قلنا انها كيساوي 6.0 جوج في 10 أس 23. قلنا هاد البارتي هادي كتحفظ اطوم، نقولو حنا اطوم ضرب صافي. حطينا 6.0 جوج في 10 أس 23 اطوم هنايا، بغينا نشوفو الحجم ديالها. الحجم ديالها لقيناه كيساوي هو في ام صافي. في ام في ليكزيرسيس كيعطيك جوج حاجات. كنعرفوا ان الحجم كيتغير حسب شروط الضغط والحراره صافي. لا كونديسيون دو بريسيون اي تمبيراتور، يعني الكونديسيون دابا باش كيتغير هذا الحجم هذا كنعرفوا، يعني ان في اغلب في التمارين كيعطيك جوج حالات. اما كتكون درجه الحراره كتساوي 0 دوغري، الا كانت 0 دوغري فان الفي ام القيمه ديال لو فوليوم مولر كتساوي لنا 22.4 لتر في المول موان زان. الا زدنا درجه الحراره ل 20 دوغري كنعرفوا ان الحجم يتزاد، يعني 22 غتزاد، يعني تولي لنا 24 في ام كتساوي لنا 24 لتر فوا مول موان زان ثانيه. يعني هاد القيم كيتحفظوا على حسب درجه الحراره والضغط. بالنسبه للبريسيون كيبقى واحد اتونسفير صافي، واحد بي كيساوي واحد اتونسفير. الوغ فهمنا شكون هي فوليوم مولر. فوليوم مولر وهي واحد القيمه ديال واحد هو الحجم ديال واحد مول صافي. الوغ دابا نشوفوا البارتي الثانيه كيفاش نلقاو ان كتساوي في وهو الحجم توتال على في ام. الوغ نقولوا حنا واحد القنينه اكزومبل، كبروها شويه بحال هكا هاد القنينه هادي الوغ كتحتوي بحال هكا اكزومبل، كتحتوي على في ام هنايا في ام في ام في ام في ام في ام. كما كنشوفوا هاد القنينه شحال كتحتوي من في ام؟ كتحتوي 6، يعني هاد القنينه هادي كتحتوي على 6 مول ياك، لان قلنا واحد في ام الحجم ديال واحد في ام كيعطينا واحد مول. دابا عندنا 6 في ام كتعطينا 6 مول. كي داروا لقاوها سي سامبل، كيحسبوا في توتال ان بحال ان شحال كتساوي في توتال على في ام. في توتال شحال كتساوي؟ 1 2 3 كتساوي 6 في ام، 6 في ام على في ام كتمشي هذه مع هذه، يعني كتبقى ان كتساوي 6 مول. سي سامبل، داكشي من جات العلاقه ان كتساوي في على في ام. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي سي سامبل سهله بزاف. الو دابا نشوفوا السميات والوحدات، لان الوحدات ضروري تفهموا الوحدات. ركزوا على الوحدات في الشيمي، الوحدات راه كيلعبكم بروف بزاف على الوحدات. شوفوا اللي عندكم في التي دي ضبطوا الوحدات اللي عندكم في التيليجرام، ما يخرجكمش غير الوحدات اللي في التي دي، ما يجيبكمش شي وحدات في الشكل هادي غير في التي دي، غير ضبطوا دوك اللي في التي دي هما اللي ضبطوهم مزيان. الو دابا نرجعوا للكور ديالنا. الو كما كنشوفوا ان لا نومبر دو مول كيساوي لنا في على في ام. في وهي الوحده ديالها وهي اللتر، في ام وهي لتر بار مول، و ان مول كما كلشي عارفينها ان لا كونتيتي دو مولار ولا لا نومبر دو مول الوحده ديالها مول. لو فوليم دون سون غاز، يعني ان الفوليم الحجم ديال داك الغاز اللي كندرسو. وهنا لو فوليم مولر ديال واحد مول
قلنا انها الوحده ديالو هو الليتر بار مول. الوغ بالنسبه للفي ام قلنا انها جوج قيم اللي كيعطيك البروف. اما في ام كتساوي 22.4 الا كانت درجه الحراره 0 دوغري والضغط كما قلنا انه كيساوي 1. وبالنسبه للحاله الثانيه وهو الا زدنا درجه الحراره الحجم كيتزاد، وفي ام كتساوي لنا 24 لتر فوا مول موان زا، يعني كيساوي لنا بالنسبه لواحد الشروط، واحد الكونديسيون ديال 20 دوغري بالنسبه للطومبيراتور. صافي. هاد البارتي ساليناها ديال هذاك. ندخلو البارتي الثانيه. شوفوا البارتي الثانيه اش كتقول. الوغ بالنسبه للبارتي 5 كما كنشوفوا مهمه بزاف. عندنا لا لوا دو غاز بارفي كنحتاجوها بزاف لي رياكسيون شيميك. و الترموديناميك حتى هو بالنسبه باش نجبدو لو كونتيتي دو ماتيير لا نومبر دو مول. الوغ اش كتقول لنا العلاقه؟ كلشي عارفها بي في ايكال ان ار تي. الوغ بي ان شكون هي؟ ان لا كونتيتي دو ماتيير دو ان غاز بارفي، الوحده ديالها هو المول. بي بريسيون دو غاز، الضغط ديال الغاز الوحده ديالو باسكال. في فوليم دو غاز الوحده ديالو متر كوب. ار وهي كونستونت دو ان غاز بارفي، وهي كما قلتها انها كونستونت يعني القيمه ديالها كتبقى ثابته 8.314 اونيتي ديالها، وهي سيستيم انترناسيونال. تي وهي لا تمبيراتور ابسولي دون سون غاز، الوحده ديالها وهي دوغري كيلفن. كما كتشوفوا اغلبيه التمارين كيعطينا بالدوغري سيلسيوس، يعني حنا كيفاش كنحولوها لدوغري كيلفن؟ سي سامبل. كتكون عندنا هذيك بحال 15 دوغري سيلسيوس، اش كنزيدوا لها زائد 273.15 وكنحولوها لكيلفن، كنزيدوا لها 273.15. صافي. الوغ نعاودو من الاول. المهم فهادي هي الوحده ضبطهم، لان الشيمي كيعتمد على الوحده الضرب. كنعاودها 100 مره. الوغ نعاودو من الاول. بي الوحده ديالو هو الباسكال. الوغ في المتر كوب، ان المول، ار سيستيم انترناسيونال، تي كيلفن. سي سامبل. يعني هاد الوحدات هادو خاصكم تضبطوهم وتضبطوا حتى التحويلات اللي عندهم. بالباسكال تحويل هذا، متر كوب على هنا، اكسيتيرا. الوغ هاد البارتي ساليناها. نتمنى لكم حظ موفق. نتمنى انكم تضبطوا المسائل ديالكم، تضبطوا الوحدات. والكونستونت هذه ما كتعطاش في لي دوني وفي التمرين، خاص تكون حافظها 8.314 سهله. سيستيم انترناسيونال. كيفاش كنحولوا من الكيلفن لدوغري سيلسيوس؟ وهو ان كنزيدوا 200. وكيفاش كنحولوا من دوغري سيلسيوس للكيلفن؟ انا كنزيدوا 273.15. هذه هي اللي خاصنا نضبطوا. قبل ما نشوفوا لا نورماليتي نشوفوا واحد التعريف ضروري وهو الكونسونطراسيون مولار الكونسونطراسيون ماسيف. قبل ما نديروا هذا التذكير نشوفوا شكون هو السوليسيون. السوليسيون هو الحلول. حيت كنقولوا محلول كنعرفوا انه عباره على جوج حوايج. المحلول كيكون عباره على المذيب بلس المذاب. المذيب وهو سولفون والمذاب هو سوليدي. الوغ السولفون كيكون عباره على ليكيد، عباره على سائل، و اكزومبل بحال الماء. والسوليديتي كيكون عباره على ماده وكيكون كما كنقولوا بحال السكر. بحال هذا اكزومبل الماء زدنا له السكر، يعني انه داك السكر كيدوب وكيعطينا واحد سوليسيون، كيعطينا واحد المحلول. حيت سمى محلول يعني كاينه واحد العمليه وقعات ما بين المذيب والمذاب، سوليسيون. صافي. الوغ نمحيو هذا ونكملو التعريف ديالنا. دابا نشوفو لا كونسونطراسيون مولار. لا كونسونطراسيون مولار كنرمزو لها بالسي وكتساوي لنا ان على في. ان وهي لا كونتيتي دو ماتيير، و في وهي لا فوليوم. الله اكبر كيودي. نكملو الكور ديالنا. الوغ بالنسبه لا كونسونطراسيون ماسيك وهو عباره على سي كما كنشوفو بحال وهنا ام ايكال ام على في. ام وهي بالغرام و في وهي باللتر. ام كما كنقولوا عباره على واحد لاماس ديال داك السوليد ديال اللحو، داك السكر ولا داك هذاك كما كنقولوا. و في وهو الحجم ديال داك
se levant les dents. الوغ ندير واحد اكزومبل هنا في تاع اكزومبل هنا. الوغ اكزومبل الاول ندير واحد قاروره بحال هكا، عباره يكون وسطها اكزومبل 2 لتر بحال هكا، 2 لتر ديال الماء صافي، 2 لتر ديال الماء. الوغ ونضيفوا لها واحد كما كنقولوا له سولفون وهو NaCl. شحال غنضيفوا له؟ نضيفوا بالمول. شحال من مول غنضيفوه؟ غنضيفوا تقريبا 0.1 مول، 0.1 مول. الوغ وين حنايا لو كونسونطراسيون مولار بالنسبه لهاد الغولاسيون؟ كونسونطراسيون مولار سي سامبلومون هو اس كتساوي لنا التركيز، اما كنرمزوا لها بالسي بحال هكا، عفوا بالسي، ولا بهاد المعقوفات هكا، وكنحطوا ان ا سي ال صافي. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ان وهو 0.1 و في وهو الحجم هو 2. شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 0.05. الوحده كما كنعرفوها مول بار لتر صافي، لان هذا عندنا بالمول وهذا باللتر. داكشي علاش عندنا مول مقسوم على لتر، ولا مول فوا لتر موان زان. الوغ هاد ليكزومبل سي سامبل. نديرو شي اكزومبل اخر. نمحيو هذا. الوغ شحال كيساوي لنا لا كونسونطراسيون؟ ندير واحد ليكزومبل اخر. عندنا واحد القيمه هنا نفس الحاجه، عندنا ان ا سي ال. الوغ ان ا سي ال نضيفو دابا نضيفوه بالغرام، 5 غرام ديال ان ا سي ال على واحد المحلول وهو الماء كما كنقولوا، عباره على 0.1 لتر ديال الماء. الوغ بغينا نحسبوا التركيز اللي عندنا هنايا. لو كونسونطراسيون موا سي كتساوي لنا الكتله على الحجم. الكتله وهي 5، عندنا الوحدات بالغرام، ما عندنا ما نحولوا 0.1. شحال كتساوي 5.0.1؟ كتساوي 50 غرام بار لتر. سي بيان، سي سامبل. نديرو حنا زدنا واحد 0.1 لتر. نشترطوا ان ضفنا 0.1 لتر ديال الماء. شحال غادي يولي التركيز ديال هذا؟ كنخدموا العلاقه ديالنا سي 1 في في 1 التركيز البدئي قبل ما نضيفوا داك اللتر، كيساوي سي 2 اللي بغينا التركيز لو كونسونطراسيون ماسيك توتال اللي بغينا حنايا، فوا في 2 وهو في توتال اللي عندنا هنايا. الوغ كما كنعرفوا الا جبنا في هنا لهنا تولي في 2 صافي، غتولي لنا في 2. يعني اللي بغينا شحال كيساوي لنا؟ كتبوها هنايا سي 2 كتساوي لنا في 1 في 1 في سي 1 على في 2. الوغ سي 1 حسبناها هي 50 فوا في 1 0.1 مقسومه على في 2 وهو الحجم الكلي هنايا هو 0.1 بلس 0.1، يعني كتساوي لنا 25 غرام بار لتر صافي. 25 غرام بار لتر سي سامبل. ولا كديروا الغولاسيون ديالنا، عندنا الحجم الكلي هنايا شحال هو؟ يعني سي ام شحال كتساوي؟ ام الكتله وهي 5 غرام مقسومه على الحجم الكلي عندنا هنا هو 0.2 كتساوي لنا 25 غرام بار لتر صافي. الوغ نشوفوا دابا البارتي الثانيه بالنسبه لهذا الكور هذا، البارتي المهمه في هذا الكور. بالنسبه لهاد النورماليتي كما كنشوفوا كنرمزوا لها بان كبيره. الوغ ان كتساوي لنا بي في سي، بي وهي النومبر دو ايكيفالون، و سي وهي كونسونطراسيون مولار درنا في البارتي سفيتا، وحده ديالها هو المول بار لتر. الوغ بي وهي نومبر دو ايكيفالون هو اللي جديد علينا، و ان وهي كما كنقولوا النورماليتي وحده ديالها ان. سي سامبل، حيت النورماليتي وحده ديالها هي ان. الوغ اول حاجه نومبر دو ايكيفالون. كنديرو نعرفو النومبر دو ايكيفالون جوج حاجات، اما بالاسم اما نسميو
مونو اسيد كنعرفوا بي ايكال 1. كنسميوه دي اسيد كنعرفوا ان بي ايكال 2. واحد المحلول عنده تري اسيد كنعرفوا بي ايكال 3. صافي. هذه في الحاله اللي عطانا السميه. في الحاله اللي كانت بي كتساوي 4 5 راه تقدر بي تساوي 4 5 6 تقدر تساوي 1 2 3 كما كنشوف في هذا ليكزومبل. في هذه الحاله اللي ما عطاناش السميات عطانا العنصر HCl. الوغ HCl الا جبنا الماء وضفنا HCl اش كيعطيش المحلول؟ كيتفكك وكيعطينا Cl موان بلس H3 او بلس. الوغ شكون اللي كيتحكم لنا في النومبر دو ايكيفالون؟ هو H3 او بلس. الوغ ثلاثه الحوايج اللي كيتحكموا لنا في النومبر دو ايكيفالون عقلوا عليهم هو H3 او بلس او اش موان والالكترون. الوغ هاد ثلاثه الحاجات هما اللي كيتحكموا لنا في عدد ديال النومبر دو ايكيفالون. العدد اللي كيكون هنا هو اللي كيحدد لنا النومبر دو ايكيفالون. شحال عندنا اش 3 او بلس؟ هنا عندنا واحد. هنايا واحد، يعني ان بي ايكال 1 في هاد ليكزومبل. الوغ نديرو هكا. الوغ في هاد ليكزومبل كما كنشوفوا عندنا H3 او بلس، عندنا جوج H3 او بلس يعني P ايكال 2. عندنا في هاد ليكزومبل H3 او بلس عندنا 3 يعني P ايكال 3. سي سامبل ساهله بزاف، كنفكوها نضيفو الماء وكتعطينا الايكواسيون ديالنا وكنحددو H3 او بلس العدد ديالو هو P ديال الايكواسيون. الا حددنا هنايا يعني ان N شحال كتساوي هنايا؟ N كتساوي نومبر دو كونسونطراسيون مولار. علاش؟ لان بي كتساوي لنا واحد في نص كتعطينا كونسونطراسيون مولار. الجوجه ان كتساوي لنا جوج في كونسونطراسيون مولار. نورماليتي ثلاثه كتساوي لنا ثلاثه في كونسونطراسيون مولار. الوغ ندير واحد اكزومبل بحال اكزومبل اش او موان يقدر يكون بحال ان ا او اش. الوغ الا درنا هذا اش دوزو الوغ شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ان ا بلس زائد او اش موان. كما كنشوفوا هنايا عندنا بي ايكال 1. بي ايكال 1 صافي، لان عندنا هنايا 1 يعني السميه ديال هذا هو مونو اسيد، لان بي ايكال 1. السميات خاصهم يتحفظوا. التفكيك وكذا. دابا نعرفوا هاد البارتي كيفاش نفككوا المسائل ديالنا، الايكواسيون ديالنا كيفاش نحصلوا على ايكواسيون. وبالنسبه ل ثلاثه الحوايج اللي خاصنا نعرفوهم، وهو ان النومبر دو ايكيفالون كيتعلق بثلاثه الحوايج، هو H3 او بلس او H موان والالكترونات او موان. صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.